هون حاولت اسرق ال kill قبل ما صاحبي يسرقه، بس للاسف ال aim صار شوربة عندي، واخر شي سرقه، يعني ما استفدناش شيء. وهون سمعت صوت واحد وشيت عليه، طبعا شلته. بعد بحث ودراسات اخر شي طلع bot. ما علينا، اجاني صاحبه ورديت شلته، bot ثاني طبعا مش لاعب، bot شلته، ولحد اللحظة هاي متنكد بعدني، بس تمام ما علينا شي. وجاني كمان واحد ورديت شلته، لا وبيك وعامل حالي لاعب، فاهم علي كيف؟ وهون انا بشيت على لاعب وانا استغربت كيف شلته، يعني توقعت يشيلني بس شلته بالغلط يعني. وهون صاحبي وقعوا knock، وانا رحت افزع له وجيت ابيكله حالتي حاله، بس للاسف بدي ناس تفزع لي. شفت الفيديو اللي حضرته قبل شوي قبل تبع الفزعة؟ هذا هو نفسه تكميلي له، بس انا زهقت وفنشت حالي. قعدت اتفايت مع واحد على الجسر ربع ساعة، اخر شي طلعت له على الجسر افنشه، لكن نوكني وفنشني.